يذبح الناس والناس تحلل قتله، يقولون الا عنده شيء، الا لو ما عنده شيء ما قتلوه. الخوارج جايين من الدول، من دول أجنبية، وقسم من دول خليجية، وقسم من أبناء العراق مع الأسف، وقسم من سوريا، وقسم يعني لو أرجع الدول ماكو دولة إذا ما جو. هم تراهم مكفرين بلدانهم قبل ما يكفرون، يعني مو هم جونا دولتهم بعدتهم، لا هم جونا خوارج مكفرين البلدان اللي هم يعني عايشين بخيره وعايشين به. وانا طلعت والله ورحت الى المملكة العربية السعودية، الله يعزه ويعز ولاة امره، وحظيت بالاحترام والتقدير من شعب المملكة ومن ولاة امره، وحبيت المملكة. بس مهما حبيت المملكة ما يصير اكثر من حب العراق، لا يمكن. وكنت اتابع التلفزيون للثلاثة للأربعة الفجر، أتابع القنوات ضمنهم القناة العراقية القنوات، ودائما أحاول أوصل الصورة الحقيقية عن العراق، وأحاول.